السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله كل بخير مرتاحين. راح نلعب انا وياكم لعبة حبوب من السجن شباب. بذني الادوات، بس عندي خاشوقة راح جوا. دول السجناء لازم انا مقطي خطتي. شوف هاي احنا مقطية، بس خلينا نطلع الخاشوقي، بس خلينا نشوفها شباب. ما جاي هسه، خلينا نطلع الخاشوقي ونفرش هاي. لحظة لحظة لحظة. طبعا شباب ما حفظت اي شيء، قلت خلنا قدام المتابعين. لقيت شغلة. طبعا شباب اذا بنت بيحين زنة بيحين علي، لازم اشتري اللي اشتري. طبعا شباب جديد على اللعبة. خاشوق تخربط، ما ادري ايش بيه. خلنا اجيب زنة وابيع علي. ايش لقيت؟ ما لقيت شي زين. شباب، طبعا شباب الكتابة ذبحناني وابيع علي الشي اللي لقيته. والله ادق الباب شباب وابيع علي. ايش لقيت يعني؟ لقيت بس عمو اي بس عندنا كل شباب، عندنا كل شباب. طبعا شباب لعبة كلش تونس. ايه تعال تعال بي. طبعا هذه امشي كمان، يلا امشي. طب نسي الباب هذا هسه شفت. تعال خليك على الباب، اقول تعال سده، تعال سد الباب، تعال. عاش بيك. اي سد الباب، يلا روح، ما شيء، بس سد الباب. الباب طبعا واحد مطي هو كل شيء ما يعرف. عارف الباب مفتوح ومشي. طبعا هسه اقدر احفظ، يلا وفت رجعنا هو مو. يا شباب انا خايف، قلت قاعد يكون باب يمكن. طب ان اذا اجوا لقاني هاي كافة بيجي طلعوا لي تحذير ماشي. ما قاعد اقدر، ما اعرف ليش. ما قاعد اعرف ليش ما قاعد اقدر. شباب طبعا شاهد اعلان على مود يجيني، فانتظروني. طبعا شباب هسه رجعت تحفر، لازم القى اشياء. يا ربي يا ربي يا ربي، ايش لقيت؟ boot هذه حذاء حشا سامع. يا رب يا رب يا رب يا رب، اعطيني اعطيني. طبعا شباب هاي اللعبة اي ثمانية. طبعا شباب لازم ناخذ خمس حاجات قبالكم، هاي بالجنطة لازم نتوسي خمس حاجات. طبعا شباب هاي لازم الم عبوب من السجن اسم اللعبة، واللي يريدها يخلي يكتبوا لي بالتعليقات. طبعا شباب لازم نحفظ، لازم نلقى اشياء ونحفظ بيهن، يعني نحفظ هسه مكعبات قاعد نلقى خوش. والورق الحمام شباب اللي قاعد اخذه من عندي قاعد امشي بيه التراب. حلو هاي ساعة مشيني. لما شو اسوي هسه؟ تقطع هاي، لازم تقطع هاي هسه شباب، وتضم خاشوقي وتنقل هاي التراب اللي حطيته هنا. شوف ابيع عليه واشتري ورق حمام على شنو امشي بيه هاي التراب. فشباب اللعبة مو حلوة، حلوة كلش. حطهن ثلاث اشياء عندي قبال. تعال حجي تعال. جاني خلاص بعد لديك. ايه بعد لدي هاك. نعم بس يعني ب25 مو هواي ترى. يلا روح روح. يصير الباب مفتوح هذا الاسود. سد الباب يلا روح. ما عندي شيء، ما عندي شيء، بس جاي. مشي مشي. شوفوا شباب مشي. اي مشي مشي. طلع خاشوقتك، طلع خاشوقتك ابو طلع خاشوقتك، طلع خاشوقتك، طلع. احفر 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 احفر. شباب لازم وقفت، ما عندي فلوس شباب. اهم راح اشاهد اعلان وارجع لكم، خلوكم يعني. طبعا الشباب طونا حفر، بس شلون اجيب فلوس ما اعرف. لقيت مكعب يا ربك حلو. جيلي جيله شنو جيلي. يا ربك يا ربك يا ربك، ما ننزل. انا خايف خاف اللزم. ايوه شنو هاي؟ جيبه جيب عسكري نفتح عليها. حلو هسه سويت عندي جابه. ها الشي هناك. شوف حسيت شي هنا طلع. خلنا في جو هاي، حسيت هنا شي يمكن. شباب دائما يطلعون بالطرف، انتم انطفوا على الطرف ذني. شوف ليش طقطقت. شوف العثماني. طبعا شباب انا ما تشوفون انتم، بس تبي ثاني شو يحملها لي. اجي اجي لا يلا اجي. شوف انا جد مطي خيط المترابك هاي. لازم شباب لازم نلم التراب. لازم نلم التراب، لازم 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 نلم التراب شباب. بس صعب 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 صعب. شو عندي حصان هنا؟ ما عندي شي. يمكن خلينا ندق الباب. يا رب، كل شي ضميت، كل شي بس الخاشوقة شباب راح تنشاف. يمكن لا، ما شافها. هي وقعت نفس الشيء. لا لا، زودها حاجة 4 شباب، زودوهم زودوهم شوية علي. مثلا يعطيك 21، زودتهم 3، 4، هيك على مود تمشي الوضعيات. نسيت الباب هذا. شلون ادق الباب؟ كان دقي. شوف شوف شوف، خلاص كانوا يحفون ماشيين، رجعوا. تعال سد الباب. اي ماشي، بس روح سد الباب. هو حكى لنا قاعد الصورة. ترى خاشوفتك هذا حاب شو استفاد مني؟ ما اعرف. اي شوف، والله حظ خير، حظ خير. خلونا لايك واشتراك. طبعا شباب، هاي السلسلة مالت الهروب من السجن او البقاء في السجن. وين ترجع توصلني؟ لازم، إيه لازم هم اعلان. شو سوى فتي؟ لقينا لنا شيء مو وي حمزة ما دقت الباب. شوف الحظ عندي، والله ثانية الا داق الباب. بس شحال حصلت بس ياي شباب، حسن حجمية ما ادري وش قد. لازم لازم اسويه 50 بعد، لا ازيد فوق عن 50، لا 10 بس ما يبيع. تعال جيب هذا. اوه، احنا نسيت الدباب. خلنا نطلع، خلنا نطلع، خلنا نطلع. تعال، طين طين طين. بعتين علي، بعتين علي بالفلوس. يلا يلا، زين. بعد عندك بعد اريد 3. يلا تعال. لما طلعتي عندك الباب علي، عندك الباب شباب. تخوف تخوف. دقت الباب. وحا وحا وحا، خليك سدي. اسوي حيك نوع الكتب، نوع الزنزالي وجاني. لا ما عندي شيء، روح روح، ما عندي شيء. شباب، فكرة كلش حلوة. بعت واشتريت وقدرت اشتري. كتاب تاخذ تاخذ وكتاب تاخذ، بس انا ما ادق الجهاز، ما كملت الباقيين، اكملهم ان شاء الله. شباب، طبعا ترى وايد كبيرة، بعد شوية اقدر ابيع على السجناء. الفكرة شباب حلوة، بس طلع لنا احلام. طبعا شباب، هذا الجزء الاول قدامنا نلم بيه ونشتري، واذا انفتح الباب قدامنا نركض. فما كنت اعرف مالت الباب، عبالي اذا انفتح الباب لازم اسده. وهاي شباب، خلونا لايك واشتراك، وان شاء الله بجزء ثاني وثالث. وبس خلينا نلقى لنا شيء واحد ونسد فيه. والله اي لقينا شفاعة على حظكم. خلونا لايك واشتراك و bye.